في إحدى الليالي العادية زمان وأنا صغير، والدي كان بيشتغل بأحد الدول برّه مصر. فقبل العيد بعت لنا بقى الفلوس بتاعة الهدوم، فأنا كان نصيبي من الفلوس دي 200 جنيه. 200 جنيه كان في وقتها مبلغ كبير يعني، ولكن أنا عملت مظاهرة ولأ، أنا باشتري ال الشوز بس ب200 جنيه، فأنا محتاج مبلغ أكبر، محتاج 500 جنيه. أنا ما أعرفش، أنا كنت باحاول إن أنا أحصل على أي شيء، لإن أنا أكبر مبلغ شُفته كان 50 جنيه مثلًا، اللي كنت باستولي عليه من الدروس. فالمهم هم اتشاوروا مع بعض في التليفون، قالت لي: "خلاص هات ال200 جنيه وهندّيك 500 جنيه." قُلت لها: "طب ما تدّيني 300." قالت لي: "لأ هادّيك 500 جنيه ورقة واحدة." فأنا بسلامة نيّة رُحت مدّيها ال200 جنيه بس، وقعدت 3 أعياد ما أجيبش هدوم عقابًا ليّا. فالحكمة من الموضوع إن لو أمك قالت لك هادّيك ورقة ب500 جنيه ما تضحكش عليك، 500 جنيه لسه ما نزلتش.